ماشي يا محمود، خلاص كده محمود. تمام. ده كده ده الفعل رقم كام اللي بيكون الفعل بشكل المفعول؟ طب قول لي اول فعل. ايه؟ ايوه عايز شروطه، انا عايز تقول شروطه. حول الفعل شكل مفعول. تمام. ثاني حاجه المصدر. محمد ما تتكلمش، انت مش هتفيده. كلامك ده مش هيفيده، تعالى لما يغلط احسن له. طب يلا يا محمود كمل بقى. كمل. طرف الفعل طرف الفعل مع المفعول. ايوه. الفعل اللي بعده مش لازم تبص، مش لازم تبص. ايوه. طول مع المصدر، طول مع المصدر كمان. طول الفعل طول المفعول. تمام. رقم 3. برنا. لا في شرط رقم 3. اسمها ايه؟ شاهية. تمام. الفعل الثالث. ايوه. حول الصوت بتاع صوت مصرية. صوت مع المصدر كاملة. الفعل في الزمن. تمام. يبقى الفعل الثالث اللي بنستخدم معاه مجهول. الاثنين بقى اخرج معاهم مصدر كامل. معايا بقى هنا. ركز معايا بقى عشان ده كذا مهم. ركز معايا. ماشي انا عارف انك بتقول ان هو خلوه ربع فاهم. ماشي ما انا راجع كلهم بقى يا زكي. ما هو انت كان فاضل كام فعلين كمان. مخطط افعال وكان فاضل فعلين. ماشي الفعلين دول نزلوا لهم مره صغيره. بقول لك انا هو لسه كمل. ركز بقى عشان اعرف شجعني ولا حاجه. ماشي طب ماشي. لما له معنى. ركز معايا بقى. المعنى الاصلي بتاعه يبدا، بس اللي يبدا ده بيجي فعل مساعد. يعني انت بعمل كده اهو يبدا هنا يبدا خلاص. هنرجع نخلص المره اللي ماشي. يبدا ويبدا كل واحد له شروط. اول شرط يبدو عايز اقول يبدو عليها. يبقى كده اول شرط تحويل. مين؟ لو لما بيجي يبدا بيجي مساعد، انما يبدو ما يكونش مساعد. اهلا مستحضر. والله يبقى احنا قلنا راجع معايا ان مبنى له معنيين. المعنى الاصلي بتاعه يبدو، المعنى اللي يجي فيه المساعد يكون يبدو. اول شرط يبدو ان هو تحويل الفاعل في شكل مفعول. يعني مش فاهم صار لو لسه خلاص معايا. يبقى اذا في يبدو اللي هو مش اساسي اهو، مش فعل مساعد، بيكون الفاعل بشكل الاساس يبدو. انا الاساس كده. ده الاساس اللي هو بيحول الفاعل بشكل مفعول. انا عايز ايه؟ يبدو عليك ان انا شايفك انك حزين، او يبدو عليك الحزن. يبدو عليك الحزن هيقول لك ازاي؟
الشمع يبدو عليك أنك حديث. ثاني يبدو الشرط بتاع يبدو لما يجي لفظ بمعنى يبدو بيكون الفاعل شكل المفعول رقم 2 يصرف لما في الزمن المضاد. فأي زمن هو بيصرف أي زمن ده بمعنى إيه؟ يبدو. خلاص كده معاكم؟ خلاص يبدأ بقى أول بشرط واحد ملوش بشرط واحد إن هو تحويل نار إلى من الفعل الأساسي. مع جميع الضمائر إيه؟ مع كل أسماء الضمائر واحنا بنقول تحويل النار الى علمين من الفعل الاساسي ده مساعد. المفعول المساعد هو ايه؟ انا ابدا في هذا الكليه. ماشي ركز معايا علمين. ماشي قالب اهو جار تبقى ايه؟ ايوه ما هو ده الفعل اللي هو ايه؟ وبعد كده بتصرف الامر زي ما المفروض لفظه تنزيل الاسم هو اللي بقى أقول مين؟ أيوة الفعل الأساسي هو اللي بيدمر بنحول بقى إلى خلاص كده اكتبوا أفضل هي أفضل هي تسعة احنا قلنا مش هنوصل الموقع فات ان خير وفرس وقوة بيجوا برضه في موقع التصرف. ماشي؟ عايز تقولي هنفر علينا هنفور كده هنفين منا مش هنفر مرة كده؟ قلت ولا لا؟ جاء معاك مش عارف. أنا سلامتي سمعني مين مصرف الزمن لا هنجيب غيرهم هو تقريبا مش لا بسرعة الجيم بتاعه لا كانوا عايزين يقولوا النظام اللي بيخلصوا كده يعني طيب هنخلص سنة على شهر سنة ما اعرفش يقولوا ولا مش عارف الثانية بتقول لي ممكن اجيب لك ورقة ولا لا لما هتيجي ورقة بعدها هتقول عليا اللي قلت لا يعني ده هيبقى صعب ما اعرفش كان معاها مين بقى ده رخم على فكرة حتى العنوان رخم بس شروع قصيقة حتى الحرف المضاف ايوه هو اصلا قصيقة اشكال شروع لازم تكون لك عارفة الحاجات دي لازم تشوفها كده من ناحية عصر هذا الموضوع كده ده انا في بتشاء الفعل في الاول والفعل في الاخر ده الدكتور كان هيقول بالنسبه للفعل هو الشعر يعني ماشي يبقى كده بقى ايه رابع فعل خلاص واحنا كنا قلنا مصر ده لحد النهارده صح؟ كويس تبقى بتسألني في امبارح
والبنة على التخطة كده اللي هي كده وخلصت. فاهم؟ ده فعل مساعد ذلك هو المعنى واحد بمعنى الصحيح. ومن أول صوت من صوته لا يأتي منفردا خالص، لازم الفعل لازم يجي فيها. لو جه فعل خاصة لازم يجي فعل مساعد، هو كده خلاص فاهمين؟ يبقى لازم يجي فعل ايه؟ مساعد. ثاني شرط هل نوع من الفعل الأساس. عايز أقول أنا من أبناء الحرب ماشي جا سكتان أنا أستطيع الذهاب إلى منزلي. خلاص كده يبقى إذا مش تستخدم وتصرف عشان تحطها شرط الثالث أهو تصرف في أي زمن أو الزمن المطلوب. هو الفعل صار يروح للصلاة ولا الوقت شهري؟ شهر شهري صح؟ ماشي خلاص يا عبود فهمتوا الزمن اكتبوا لو ايه تاني ده فعل كمان يا محمد يلا شكرا ماشي بمعنى ينتهي. شكرا بمعنى ايه؟ ينتهي. هو برضه تيجي لو جه ده تيجي فعل مساعد زي فرق بالظبط. ايه؟ لا هو بيستخدم دايما مساعد. وبرضه شروط مفاهيم عشان كده جبته وحطينا بالظبط. اول شرط هل نار المضطربة من الفعل الأساسي. خلاص كده. اثنين يصرف في الزمن المطلوب. ونقول شرط ثالث بقى او استخدام ثالث حلو ولطيف كده في الامور هنقوله في شغالين في الايه؟ في الماضي. احنا تقريبا قلنا المره اللي فاتت بس هنقوله في الماضي. خلاص له استخدام في الماضي ايه؟ يعني مش يعني دكتور يعني انا فهلاوه كده عشان ما تغلطش. لا ما هو عشان واحنا شغالين في الماضي على فكره اسهل لك انت ممكن اقوله ولا اقوله المره اللي فاتت بس انا عارف ان انا هقوله تاني هقوله لك برضه. شكرا بمعنى ايه؟ ينتهي في الجمله الماضي المتعدد. الجمله الماضي المتعدد بتصرف الفعل على حسب ايه؟ المفعول. يبقى انت دلوقتي انت مش عارف المفعول ده مذكر ولا مؤنث هتعمل ايه؟ هتدوم هتفضل واقف في الجمله؟ لا هتروح حاطط شغلا تصرفه في الزمن اللي هو عايزه وتشيل ميل بعد الفاعل وتصرف على حسب الفاعل. ادام حطيت الشكرا هتصرف على حسب الفاعل. بنفس الجنيه على خلاص كده. وهنقولها برضه احنا شغالين هنستخدمها واحنا ايه؟ شغالين. خلاص عايز اقول لك انا انتهيت من اكل الطعام ليه؟ ماشي بعد كده او ماشي شكرا انتهيت. خلاص عايز خليها وانا قريب شكرا. ايوه خلاص كده. يبقى اذا شكرا بمعنى ينتهي زيها زي شكرا بتيجي دايما فعل مساعد. شروطها زي شكرا بالظبط واحد مناظر الفعل الاساسي والتصرف الزمن الموضوع على حسب الفاعل. على فكرة وهتواجهوا مشكلة في الكتاب النهارده ليه؟ عشان الألم. قول له ايه؟ قلت له ميه المكتبة مفيش عنده قلت له ميه قلت له شويه انا سألتها ولا دي هنا لا عند الجامعة صدر حاجة مش مشكلة شيء برضه
كده احط في الميه كده. استنى نوعية أنا مش عارفة تقول ولا يجرب يكتب ولا انتوا كتبتوا ولا لسه؟ كتب خلاص ماشي. كنت بجرب الهمزة؟ لا لا هي تقصد التاني بسرعة الناس كمان زي ما أنا أتفق عملت كبيرة مش بشيك إيه لا مش راضي يكتب هو فأنت اللي عايز يكتب هذا كله أنا بدأت عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عفوا دي يا محمد فني عفوا دي معاكي؟ ده ينفع ايه؟ بجد لا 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 مش هيك ما تقلقيش. انا مش شايفه اصلا انا عارف مش شايف. حقيقي والقلم مليان والقلم فاضي اكيد لازم تقول ما خدتوش المحاضره النهارده الدكتوره لازم المحاضره القلم اكيد يعني هم كتبوا اكيد هم قالوا لي. وانت معاك الجدول بتاعنا كمان حاجه اللي حصل ايوه معايا جدول. نعم معلش فيك فضل كامل. ايه؟ يعني دول مستقبلين على طول بس. دول انا ايه؟ انا خلاص يلا يا مريم انا بنراجع بس على حاجه كم اصلا في الاساس المعنى يفعل او يعمل. خلاص لو جه فعل مساعد بمعنى الاعتياد هو اعتاد ان. ركز معايا بقى افتح الجو حر اصلا صح. خلاص يبقى المعنى الاساسي بتاع كلمه بيكون هو المعنى اللي هو بيجي فعل مساعد. اول شرط من شروطه اللي هو يصرف الفعل الاساسي في زمن الماضي المطلق الذي ينتهي بألف أو ياء. حتى الجامعة خلاص كده. يعني أنا عايز أقول عندما كنت في باكستان جت من باكستان عندما كنت في باكستان اعتدت الكتابة بالأردو من أردو से लिखा ماشي عايز ماشي करता हाँ خلاص كده ده الماضي الماضي معايا كده. يبقى إذا كرر بمعنى اعتاد بيصرف الفعل الأساسي في زمن الذي يتم ايه؟ ألف أو ياء. ثاني حاجة جر. لو جاءت مع كلمة تصرف طبقا للقواعد مش هتبقى بياض مش هتبقى شاذة يبقى جارة تبقى جارة. اعتدت الذهاب إلى المنزل من جهر جارة قرطاه قرحاه. فهمت قصدي؟ يبقى إذا جارة لو جاءت مع كلمة الفعل المساعد هو اعتاد الآن بتصرف طبقا للقاعدة الأساسية اللي هي تنتهي بألف أو ياء في الماضي الماضي. خلاص كده؟ في مشكلة فيهم؟
بص يا سيدي بقى، ايه ده كده عشان مش هيبقى
كده بص بقى يا سيدي الايه الماضي يعني يعتبر لا هو حال مسبق ولا هو ماضي، عشان كده سميناه ماضي الماضي. نهايته تبقى تمام ماشي. ده مع المفرد المذكر تيجي مؤنث فين ليه ايوه في مفردات ايوه كده جمع مؤنث. خلاص كده مع كل الضمائر بقى، يعني ما تجيبليش مثلا توم لا هحط له واو هنا مثلا، لا هو الصفات هي الاربع صفات مع المفرد المذكر مع المفرد المؤنث مع الجمع المذكر مع الجمع المؤنث ماشي. بعد حسب نوع نزيد طبعا مصرفه حسب الفعل. امتى نعرفه؟ كل ضمير يبقى فيه مذكر وفيه مؤنث. امتى بقى نعرفه؟ لما انت تقول انا اذهب الى الكليه، صح؟ ده زمن ايه؟ ماشي قول فاكر معايا؟ مين؟ طيب دي بيسموها رابطة الحال. انا عايز اقول بقى كنت اذهب، شفت كده قلت ايه؟ اذهب، يبقى هنحذف الرابطة اهو وهنحط هو اللي انا عايز اعرفه انك تترجمه قدامك وتقوله كنت اذهب. يعني ما تقول انا اذهب، لا انا كنت اذهب، يعني الشهر ده انا كنت اذهب من كل شهر اللي فات. انت فهمت قصدي؟ يبقى ترجمتها ازاي؟ كنت يعني الفعل كان اللي هو الماضي مع الفعل الحال المفرد اللي هو جرى اللي هو ايه في المضارع العربي اذهب. معايا كده؟ فيها مشكله هنا؟ هذا كان شيء محاضرات تمام الجامعة توحيد بس صح وش لا يقولوا ده كترتهم كلهم كان عندنا في القسم كان لا كان في النهارده لحد النهارده. وفي راجل بيستنى النهارده ولا حد ولا في النهارده؟ لا انا قابلت الدكتوره هناك، الدكتوره قالت لي في النهارده. السيمينار ده يعني واحده بتناقش بدايه الماجستير بتاعها او بدايه الدكتوراه. لا ماشي، ما هو ممكن يكون هو جاي يناقش على فكره. لا جاي يناقش هو عامل سيمينار عادي. خلاص ركز بقى. الماضي الناقص وده الماضي الاستمراري. الماضي الاستمراري هو زي الحال الاستمراري، بس برضه هنشيل رابطة الحال ونحط رابطة الماضي. هو الماضي الاستمراري زي يعني تحط الارقام ضد بعض. ايوه انا بقول كده، هو هنشيل رابطة الحال. احنا اول ما الحال الاستمراري هو زي الماضي زي الحال الاستمراري. عايز اقول الماضي بقى الماضي الاستمراري هنشيل رابطة الحال اهي ونحط، يبقى ده تصريف وهنقول ظهر وبعد كده رهيب هي رهيب رهيب هي. ده مفرد مذكر مفرد مؤنث جمع مذكر جمع مؤنث. معايا كده؟ انت بقى تعرف العربي، انت فاهم كنت أدرس صح؟ انت عايز تقول لي جملة دلوقتي يعني في حالة استمرارية هتقول ايه؟ كنت أدرس الكلية أو تدرس الكلية.
في فرق بين الاثنين. انا عايز اقول دلوقتي انا بسأل كنت رايح ايوه انا دلوقتي اهو انا قابلتك في الشارع، انا وانت قابلنا في الشارع، بقول لك انت رايح فين يا محمد؟ انا رايح البيت. مش ده اسكندريه؟ يعني مين؟ نهار نهار انا بقى في نفس المكان قابلتك برضه، بقول لك انت رايح فين؟ والله انا كنت رايح البيت بس هروح فين؟ مشوار كده. يبقى انا كنت رايح. انت فهمت قصدي؟ بالعربي انا عايزك تكون فاهمها بالعربي. ان انت قلت انا قابلتك في الشارع، بقول لك انت رايح فين يا محمد؟ قلت لي ايه؟ انا رايح البيت اهي. خلاص؟ هتعرف برضه كنت رايح وما لسه ماشي. سؤال سفر من دول لدول صح؟ انت بتختلف النقطة بقى من زمن لزمن. يعني كنت اذهب دي ايه؟ مرض. كنت اذهب لما يقول كنت اذهب وما زلت. لا مفيش حاجه اسمها كنت اذهب وما زلت، يعني اصلا مفيش حاجه اسمها ما زلت ذاهب. يعني ما زلت دي بتقولها انا ذاهب، انا ماشي، انا رايح. يبقى كده بالعربي. ماضي استمراري. يبقى انا لما اجي بقول لك انت رايح فين يا محمد؟ انا كنت رايح الكليه. يعني انت اصلا كنت رايح الكليه بس غيرت اتجاه، غيرت تفكيرك في الوقت الحالي. انت غيرت تفكيرك في الوقت اللي انت فيه. ده حاله استمرار. ايوه ده حاله استمرار اهو، ولا حاله ايه؟ استمرار. انا رايح الكليه، عايز تقول انا كنت رايح الكليه، هتبقى من ظهر خلاها المؤنث جاء اهي فيه. يبقى انا قلت رايح فين؟ الكليه. خلاص كده اول بيت. انت فهمتها كده؟ في اهم حاجه تفهمها بالعربي. لو فهمتها بالعربي خلاص طبعا فهمت. كنت اذهب وكنت ذاهب. في فرق بين اذهب وذاهب برضه صح؟ كان فيهم ممكن المره اللي فاتت. في تعليم يعني تعليم المنظومة والمستقل. ليه؟ بيستخدموا في حاجة أنا لغة صحيحة. يلا عارفين احنا النهارده هناخد الماضي كله، بعيد وطويل ومطلق كله في لحظة واحدة. خلاص؟ ايه؟ خلاص طيب ماشي. ده اصلا فصلت شحن. ما خدتوش محاضرات وفصلت شحن، طب يعني والله احنا بنبدأنا على فكرة عشان الموضوع كلنا عشان يعني طب ما كنتش كده المحاضرات بقى اللي جيت عليها على كده. كده كده احنا نازلين. ما انتوا عملنا في منهم خالص. ركزوا معايا بقى عشان هنعمل تركيبة كويسة في حكاية الموضوع. خلاص يا محمود؟ يا عم ركزوا معايا بقى كده اللي هعمله ده ماشي؟ الماضي له 3 أزمنة: الماضي المطلق، الماضي القريب، الماضي البعيد. عايز تركزوا معايا عشان هم اصلا يعتبر لو شرحت كل واحد لوحده هتحس بصعوبة، انما لو قالوا كلهم مع بعض هتحس انها هي حاجة واحدة بس، مفيش حاجة بتفرقها. اول حاجة في الماضي، اول حاجة زي ما احنا معروفين في كل الازمنة بنعمل ايه؟ بنحسب نار. يبقى اول حاجة هنحسب نار، ادي اول حاجة عملناها. نيجي على الماضي المطلق، تصريفه يا اما الف اهو، تصريفه نحن نرى نقص الف، وإذ كان الفعل ينتهي بألف أو واو ماشي نضيف. هو أنا هنا بنضيف يعني هو نضيف ألف بس، وهو فيها نضيف ألف بس. ايه؟
ألف أو واو بس. فهمتين؟ مضيف يلا خلاص كده ركزوا معايا الله ده فيش كله ماشي. الماضي احنا قلنا ماضي مطلق، ماضي قريب، ماضي بعيد. اي زمن بنعمل ايه؟ بنحذف نار من الفعل. نيجي على المطلق بنعمل ايه؟ بنضيف الف. لو كان الفعل بينتهي بألف او واو بنضيف يلا خلاص كده. القريب يلا ركزوا معايا خلاص. استنى بقى يا سلام لما نبدا خليك بقى خليك عشان كلهم نقولوا مع بعض. يبقى احنا قلنا اول حاجه ان المطلق نحذف واو نضيف الف. لو كان الفعل ينتهي بالف وواو نضيف يلا. القريب مثل مصري مصري المطلق ولكن بإضافة رابطة الحال هي مصرفة طبعا مصرفة عايز تركيز. يبقى إذا الألف دي هتبقى تكون ألف إيه؟ ألف هي صح؟ ما ألف لوحدها هو ده المطلق بس موجود إيه؟ رابطة هي يبقى ألف هي ادي يعني أول تفصيل. ولو كان الفعل اللي انتهى ألف أو واو هنبقى يا هي ألف تفصيل الماضي القريب. يبقى الماضي المطلق تاني بنحذف نار ونضيف ألف. ولو كان الفعل اللي انتهى ألف أو واو بنضيف يا نفس هو نفس التصريف في الماضي القريب. بنحذف نار ونضيف ألف مع رابطة الحال. نحذف نار ونضيف ألف مع رابطة الحال يبقى ألف هي. أو لو كان الثاني ينتهي ألف أو واو نضيف يا هي. طب ايه ده مع نقطة والجمع؟ لا هو قلت مصرفة يعني خلينا هنتصرف في الجامعة والنقطة. هي أصلا مش موجودة تبقى لها هي. عندي بقى رابط الحال كلها عموما. رابط الحال كلها يعني مي ها ايوه توم هو وهكذا. يبقى اذا الماضي القريب بياخد رابط الحال. رابط الحال ايه ده؟ مي مو هم هي تو هي توم هو اب هي فو هي فو جنب هنا. خلاص كده. يبقى اذا دي روابط الحال اللي بتيجي مع ايه الماضي ايه القريب. في مشكله فيهم؟ في لبس. انا مش عايز في لبس خالص. انا عملت الجدول عشان ما اعملش لبس. فوليدي لا فوقي لا فوقي اكتر. اغسل وشي اغسل وشي. طب قول اغسل وشي. فاهم؟ ماشي. هنيجي على الماضي البعيد. الماضي البعيد هو نفس التركيب مفيش فرق. هو نفس التركيب اللي هي ايه؟ مثل تصريف المطلق. زي ده لو كان الفعل يعني بينتهي ايه؟ بألف. الألف اهي مع رابط الماضي اللي هي طه. يبقى إذا الماضي البعيد تصريف ومتصرف المطلق ولكن بالإضافة طه. ولو كان الفعل بينتهي بألف أو واو بنعمل ايه؟ يا طه. معايا الأمثلة هتوضح كل حاجة. خلاص كده. بس أنا أهم حاجة علشان تكون عارفة تصريف كل فعل عشان بعد كده هيشتغل على لازم متعدد. خلاص كده. يبقى إذا المطلق كله لو كان الفعل ينتهي بنار نحذف
بنحذف نار ونضيف ألف، ولو كان الفعل ينتهي بعد حذف النار بألف أو واو بنضيف إيه؟ يا. القريب هو بالظبط، هو بس نضيف إيه؟ رابطة الحال. ماشي ثاني معاك، رابطة الحال. نيجي على الماضي البعيد هو نفس التصريف مفيش فرق، بس إيه؟ نضيف رابطة الماضي اللي هي ها. خلاص كده؟ في حاجة فيها؟ في مشكلة فيهم؟ كده التصريف بتاعه ده تصريف. بعد كده هنخش لازم متعدد يكتبوا دول. لو في مشكلة في التصريف أي لازم لازم تدوس. أنا مش عايز أسأل لك في الماضي بالذات، يعني اللي إحنا خدناه حاجة وأنت عارف الماضي حاجة تانية، عشان كده قررت أعمله بالطريقة دي، ما رضيتش أعمله كل فعل لوحده. أنا شايف إن دي أسهل تقريبا. مشاهير الناس لما تجيبوا لنا ازاي كده اصلا حاجه من زمان ليه الامر مش هي نفس كده من عندنا ده والله قلت لها كده وقلت لها انت بتدلعها. عارفه زي مين برضه؟ عندنا ناس استخدمت جابوا لي قصتين، قصه اطفال، الخبز والعصر والخبز والعصفور ومش عارف ايه والطائر، والله قصتين ايه حوالي 35 صفحه. يعني حاجه اصلا اطفال صغيره خالص، فانا ما فيش ترجمه. فالانسان اول صف في الترم الاولاني كان عشان بحث برضه كده. خدت ورقة من دكتور عبد المجيد لكن كان بيقولوا قاعد يوزع ورق، خدت اشتغلت في الأجازة زي برضه في ورق كده. بس انت اللي كنت هم كانوا دماغهم، انا حسيت ان هم كانوا دماغهم. ولا الدكاترة كلها القواعد كلها الدكاترة بتلعبنا ونعملهم في قاعدة شكلهم هيدلعونا. والله بص ما تعتمدش على الدكتور. السنة الجاية بقى كل حاجة ترجعنا بقى بقول لك انت لازم تدرسها صح عشان لما تيجي الجملة قدامك في أي ترجمة تعرفها إذا كانت هي بزمن إيه عشان تبني الجملة بتاعتك. ترجمت الحاجة اللي اسمها صعبة ولا لا؟ لا مش صعبة. ما جربتهاش مش إسلام، هي دي المشكلة. إسلام. ماشي مش هتعدى عليه والله. ما اقدرش اتعدى عليه. كل واحد له تخصصه يعني. عشان كده حضرتك ما ينفعش من بعض. خلاص كده؟ خلاص مريم؟ خلاص؟ مريم؟ خلاص؟ ماشي عادي بس بعد كده بعدين طيب بعدين شوف الاخر خديه عايز ترجمه والله بس كده بيقول ايه عايز ترجمه له خديه لا هو مش مصورين الكتاب كله هو مصورين الجزء بتاع عمل امر. اول حاجه اللازم. أول حاجة الفعل اللازم. الفعل اللازم يصرف على حسب الفاعل. وركزوا في الحتة دي علشان الفعل المتعدد. الفعل اللازم أو المتعدد الماضي بس ولا الماضي عموما؟ الماضي عموما. احنا خلاص احنا دلوقتي بنتكلم على الماضي كله. أنا كده خلصتك من الماضي المطلق والقريب والبعيد. في حته ان انا تصنيف اقوله بالثلاثه. هو الشرط هو لسه شرط ولا صح؟ ايه؟ لسه شرط ولا كمان؟ لا ده حاجه ثانيه.
نقول لها ده في تاني ماشي. أنا لسه ما أعرفش. انا عارف اولا يعني كل فعل له تركيب معين، الشك والاحتمال والتمني اسم فاعل اسم مفعول وهكذا. لكن أنت أنت بعدين أزمنة حديث مثلا مش دايما مثلا المضارع الواحدة أزمنة كتير، يعني مش أزمنة مثلا المضارع صيغة واحدة أو صيغة واحدة مثلا ليه أشكال كتير مثلا، لا أشكال كتير. مش هو الشك دي في فعل شد اللي هو هنا في الماضي في المضارع لو انت شفته لا مش كده. الماضي ده نص وصول يعني أنا عندك مثلا حدث الألف لا وصرف فيها يعمل ولا ويرجع. ممكن يكون الفعل الاكثر من ثاني بالنار لا هو سؤال هو لا أشكال كتير. في ايه بقى؟ في المضارع. في المضارع ما هو كده الاستقبال اضافي اصلا ما يستخدموش كتير بس معايا. يبقى اول حاجه الفعل اللازم، اول حاجه الفعل اللازم هو يصرف على حسب. ثاني حاجه غالبا، المقول غالبا لا يحتاج الى مفعول. طبعا عارفين الفعل اللازم مفعول ولا مش مفعول؟ غالبا يعني في افعال ممكن تحتاج مفعول منها، لازم يعني ممكن تحط مفعول ممكن ما تحطوش. غالبا يعني انت ممكن تحط مفعول في الجمله هيبقى صح، وممكن ما تحطش المفعول في الجمله. زي مثال من يلا انا اتيت، مش دي جمله؟ ممكن أجيب من ظهر خلينا هنا بقى انا اتيت الى المنزل، مش ده بقول جيت هنا يبقوا جيت هنا هو لا غالبا محتاج مثلا لازم هو لا يحتاج الى مفعول لان ماشي. احنا ما بنحتاجش. طب هو ده مفعول اهو. احنا بس ما نقدرش مع صرف مع الساعه. ما هو انا قلت لك ايه اول شرط صرف على حساب. لو قريت اول شرط هتفهم الكلام ده. لو قريت اول شرط هتعرف ان الفعل اللازم ما بيتصرفش غير مع المفعول، يعني مع الفاعل. جه مفعول ما جاش مفعول هو بيتصرف مع مين؟ مع الفاعل. وللمثال ميل عيار انا اتيت ميل بار اي البنت تقول انا اتيت الى المنزل. عايز اخليها في ايه؟ في الماضي القريب ميل عيار هي او ميل عيار مو معجمه ميل عيار انا اتيت برضه او انا كنت اتيت. فهمتني؟ يعني هي نفس التركيب بس بنزودها ايه؟ روابط الحال. هنيجي على الماضي البعيد هتقول ايه؟ مين؟ يا في فرق بينهم؟ يبقى احنا شغلنا اللازم والمتعدي هيكون على الايه؟ على الثلاث ازمنه اللي هو المطلق والقريب والبعيد. في نفس الحاجه؟ اتفضل. الله إنه لا يحتاج إلى مفعول، يعني مثلا تقدر تطلع مثلا اللازم ولا لا يحتاج إلى مفعول، يعني مثلا أنا ذهبت مثلا مش محتاج المفعول مثلا. تمام. أنا كان تمام. متعدي. لا عشان أخذ التعريف عشان أخذ اللازم المتعدي. ايوه احنا قلنا اللازم اللي يحتاج الى مفعول. ماشي. علشان كده قلت لك ان هو يصرف على حسب ايه؟ أنا مش دعوة بقى. هو لو صرف على حسب، لو صرف على حاجه غير الفاعل هيبقى متعدي. انما لو صرف على حسب الفاعل خلاص معروف ان هو كده لازم. يبقى اللازم هو الوحيد، اللازم هو اللي بيصرف على حسب ايه؟ الفاعل، عشان هنفصل بينه وبين المتعدي. انت فهمتني؟ عايز اقول مين او بنظهر سي طب ضايع. أنا أحضرت الكتاب من منزلي. من لا يعني. أيوة من ضرر بمعنى يخطر. لا معنى يخطر. ازاي نعرف اللازم والمتعدي؟
انا كده اعتقد ان اللازم كده مفيش مشكله. اللازم هو ما لا يحتاج الى مفعول وهو بيصور على حسب الفعل. ده اللي عايز تعرفه في اللازم. انت بقى تعرفي ان الفعل ده لازم او متعدي، انت بتكوني عارفاه صح؟ انت بتكوني قريتين حاجه وعرفت ان ده لازم وعرفت ان ده متعدي. افرض الفعل اللي قدامك انا مش عارفاه. هو لازم نقرا مع نفسه يدل عليه. لا في ممكن يكون معناه ما يدلش على كده. يعني النمط دي نقطة يبقى لازم نفس الحاجة. لا ده متعدد. لا هو بقى مستخدم لازم هنا. خلاص كده؟ عايز تركز معايا. امتى تعرف الفعل اللي قدامك لازم او متعدي؟ اذا كنت انت مش عارفه. هتعرفه لو حطيت الفعل في جواب او في سؤال خيار بمعنى ما او ماذا. او ممكن اعمله برضه متعدد ولا لازم لو جه بعد الكلام مثلا اعزف عليه. لا انا بتكلم قبل كده. انت قدامك فعل دلوقتي عايز تحطه في جمله. قدامك فعل، انت قدامك فعل دلوقتي عاوز تحطه في جمله في الماضي وفي الماضي المتعدي. هو انت مش عايز الفعل ده هل هو لازم ولا متعدي؟ هتعمل ايه؟ هتحطه في جواب سؤال الخيار. يعني عايز اقول ايه؟ جرى كيانا هل ماذا ذهبت؟ لو كان السؤال دوت له اجابه يبقى الفعل متعدي. ملوش اجابه يبقى الفعل لازم. يبقى لو قلت كيانا ماذا ذهبت في اجابه يبقى الفعل ده ايه؟ لازم. لا احنا قلنا ما فيهوش اجابه يبقى لازم. ركزوا، ما فيهوش اجابه يبقى ايه؟ لازم. لو قلنا كيانا ماذا اكلت الخبز ده يبقى ايه؟ هو ده اللي انا عايز اوصله له. ان لو حطيت الفعل في سؤال لخيار ماشي، لو ملوش اجابه يبقى لازم، له اجابه يبقى متعدد. خلاص كده؟ يبقى احنا زي ما قلنا ان الثاني لازم ان هو ما بيحتاجش الى مفعول، واول حاجه ان هو يتصرف على حسب الفاعل، ونعرف الفعل اللازم لو حطيناه في جواب لكيار بمعنى ما او ماذا وما كانش له جواب. خلاص كده؟ قبل ما اخش على المتعدي خلاص اللي على السبوره امسحه. طيب شوف المجموع خليهم على فكرة بتاع خليهم بدل معلومات بتاعتك ليه عاملة كده؟ لا انا لا عصبيت اجيبه عشان تكون عارف ان هو لازم. ايوه ماشي، ايوه انا بتكلم على كده عشان كده جبته. لو ما كنتش جبته ما كنتش هتعرفه. بقول لك مثلا لو تسمع مثلا ايه مصدر مصدري ايه على الصعيد المصدريه بيلاقي مثلا هو دي الفرق. لا في مثلا معنى ولا الثمن المفروض ان احنا نصرف ريال مثلا فبنعمل ايه؟ الياء الاولانيه لو ليها ليه ورا بعض نحاول الياء الاولانيه همزه على لا لينا مثلا عايز ايوه ماشي دي المضارع ايوه دي بص همزه على النصب. اي لو لقيتهم ورا بعض هتلاقيهم متحولين الى همزه على النصب. الاولى بتتحول الى همزه على بعض. خلاص مريم؟ خلاص؟ الأفعال لها تصريف شاذ في الماضي. أفعال لها تصريف شاذ في الماضي. أول باب جار. تصريف في الماضي بيقول جرى بص يعين جوه الله يا محمد زي دي
مذكر مفرد ماشي مؤنث جمع مذكر جمع مؤنث ضياء ضيء ضيين ضيين يبقى عرفت اي يا ايه دي ورا بعض دي هنقول تتحول الى همزه عصب. تاني فعل اللي هو كرمه وطبعا هيبقى كيار كي خد بالك قيين كي هو ازاي جيار يبقى ده صريح بالشكل اهو كرمه كيار المفرد المذكر كي مفرد مؤنث قيين جمع مذكر واحد اهو كي جمع مؤنث غيار كي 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 كيار كي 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 معايا كده خلاص. ثالث فعل هون طبعا احنا عارفين على حسب ناقص هينتهي الفعل ايه بواو والمفروض هتبقى هويار صح لا هتبقى هو هوي ليه هوي هذا مذكر مؤنث جمع مذكر جمع مؤنث حتى أبو عرفهم نعم نص الكلمة الأولانية طيب ما عاد عاد كمية كده كتاب حتى ذلك حصل هذا شغل استاذي سعيد على فكرة صدقني الحقن حافظ ايه على فكرة انا كنت كده والله زمان فعلا انا كنت خارج من الفرق بس لما جاي في الموضوع الجمال اسمه قعدت اسبوع تنسي شرط حقن كده اخدت وقت حقن بالليل وحقن الصبح لا حاولي لا حاول صدقني هي الهجينة الوقت هذه يشيلون ولا علاج مساعد لو عايز تاخده هتكون فيه احسن هتكون فيه هتعرف لو عايز تاخده كل فيه تاخد شخص غير في الخمسة احنا المرة اتفرجنا على الناس كده عارفين مضبوط يلا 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 خلاص لا عندي حاجة حلوة شجاعة يلا يبقى كده الافعال اللي انا سيكشن عرفتوها في اي مشكلة في الماضي لحد دلوقتي في اي مشكلة في الماضي انا يكتب الثلاث ازمنه مع بعض يعني انت مثلا لو حطيت القيام في زمن اللي هو الماضي البعيد الماضي القريب هتعملي ايه قيام ايوه ولو في الماضي البعيد كيف انت تبتدي خلاص هم كلهم زي بعض الفرق بين هتحط ايه وهتحطي خلاص كده اعطيت الكلاب مالين معي ها
في نفس الموضوع؟ لا مش تهرب يعني شوف لو في عشان نعيد تاني. ده لأنه غلط ورد كده تقول ده حاجة من دول صح؟ لا ده مرة يلين وخلاص مرة معرفش يلين ايه؟ نجيب ان شاء الله قول يا رب. يا جماعة مش عايز نمشي بس في الماضي ازاي بس الماضي ده ماشي المتعامل احنا قلنا بنعرف ازاي الفعل لازم ولا متعدي مريم بنعرف ازاي الفعل لازم ولا متعدي لا انا قلت انت مش عارفه الفعل انا قدامي الفعل انا مش عارف ولا لازم ولا متعدي لا مفيش ازاي بمعنى اختيار بمعنى هل بمعنى ما وهل ايوه حددي كيار لو لقيته إجابة يبقى هو متعدي لو ما فيش إجابة يبقى اكتبوا بقى رقم 2 المتعدي شروطه بقى اول شرط رقم 1 اكتب ورايا عشان مش اكتب رقم 1 نضع علامة الفاعلية ليه بعد الفاعل نضع علامة الفاعلية ليه بعد الفاعل رقم 2 يصرف الفعل حسب المفعول يصرف الفعل حسب المفعول رقم 3 إذا لم يوجد مفعول رقم 3 إذا لم يوجد مفعول يظل الفعل في صورة المفرد المذكر يبقى إذا لم يوجد مفعول يظل الفعل فين؟ في صورة إيه؟ المفرد المذكر ده رقم كام؟ رقم 4 إذا وجدت قو بعد المفعول إذا وجدت علامة المفعولية قو أو إذا وجدت قو بعد المفعول ماشي يبقى الفعل ويظل الفعل في صورة المفرد المذكر ده رقم كام؟ رقم 5 رقم 5 إذا تعددت المفاعيل لو جه مفاعيل كتير في الجملة إذا تعددت المفاعيل يصرف الفعل على حسب أقرب مفعول له أقرب مفعول له يعني أقرب مفعول يلزم في الفعل بالظبط خلاص أنا إمتى أحط قوم ماشي ما هو بدأت انت ما حصل الجمله اللي انت عايزها لا ممكن لو كنت مقرر ممكن احط مقرر في الاول ايوه ماشي وانا بقول لك انت اهو الجمله قدامك انت عايز تعملها فانا بقول لك اقرب مفعول ايا كان بقى اقرب مفعول ده ولا مذكر ما يتبدأش اذا كان هو مذكر ولا مؤنث انا قلت لك اقرب مفعول ايا ما يكن خلاص امتى هدير خالد تقول لي امتى بنستخدم قوم ايوه لو كان مفعول ايه انا عايز اقول مثلا عشان المتعدي عشان ما تقعدش شروط اول شرط تقول فيه ايه قلنا طبعا ايه بعد يعني نقول مثلا مي ماشي سؤال كحريات هنا موضوع كام شرط
وبعد كده والفعل في الماضي. طب ما هو مفيش مفعول، يبقى انت لما يجي المفعول بيبقى الفعل بصوره ايه؟ ضمن المفرد المذكر. ايوه تمام. خلاص كده حطيت ماشي ادي ني روتي قهوي مريم ايوه يبقى حطينا ايه اهو وصرفنا الفعل حسب ايه؟ معي؟ ثاني من حديث مرات. ايوه عشان كده ايه اللي حصل؟ يبقى احنا جبنا كده الشروط اهي. اول حاجه الرابعه دي، ثاني حاجه بنصرف الفاعل على حسب المفعول، ثالث حاجه لو جبته هنعمل ايه؟ يبقى الفعل في صورة واحدة. عايز اقول محمد انا رأيت اخي في الفصل. अपने था भाई क्लास में محمود يقول لك صح بس مين تمام. يبقى انا تعرفوا كنت ممكن اديك باي حاجه دلوقتي بس كده ما فيش اي حاجه منها قدام. لا مين تمام برضه الجمله صح. محمود صح. هدير انت اصلا ليه حاطط ابنيه؟ ايه السبب انك تحط ابنيه؟ طيب أنا
وأنا أقول لهم هو فين سلسلة الأمل ما فيش مكان هنا. بس كمان هم حد. لا أنا بس أول ما تقدري تحمل هنا جدا كده. عشان الجو حدات. عشان الجو هو على طول كده. الإسلام عرفنا خصوص إزاي. مهم. على فكرة هو يسوي برضه وبعدين هي بقى قاعدة تقول لي تعالي خالص. ماشي. احنا ما بنشرح في الماضي، احنا ما بنفهمش فيه. ماشي. نعيد معايا كمل الماضي. الماضي المطلق والخريطة والبعيد. ده هو عارف ان هناك برضه هيكون فيه هو المرة الجاية برضه. خلاص معايا؟ ايوه ها. طيب ماشي يلا ايه. نعم موبايل. يبقى يا عم محمد جملتك انت قلت ليه هنا وعملين عشان فين فوق انت ما حطيتش فوق اصلا او ليه زي ما قالش واحد فوق يعني ايه مش ده فعل متعدي اه واحنا قلنا ان الفعل متعدي احنا قلنا امتى بنحط فوق فوق اذا كان المفعول ايه لو كان المفعول ده عاقل مش بغير ده عاقل يعني ايه شخص عاقل مش ده شخص عاقل يبقى احنا قلنا بنحط فوق لو كان ايه المفعول ايه انت قلت ده عشان هو لسه مش تيجي تلاقيها لا والله اتفضل هنحطها في لو كان هو عاقل ها يعني انت هتحطها يعني اي وقت كده لا لما لو كان المفعول الجمله قدامي لو كان المفعول ده شخص عاقل ماشي يعني عايز اقول مثلا إيمان مين هو مرض إيمان ضربت ما علينا يبقى احنا حاطين هنا ايه ركز معايا حاطين هنا ايه قوة عشان ليه لان آية هنا شخص مين عاقل فاحنا بنحط قوة في الجملة لو كان المفعول عاقل يعني لو الجملة فيها مفعول نحط قوة تمام مش اي مفعول المفعول عاقل ايه علاقة تدل الكلام ده ايه تدل انت لازم تقضيه ايوه ما انت ليه حاطط ليه مش هاي اخ واحد مش المفروض اضمن ايه اللي هيأثر فيه اصلا ايه اللي هيأثر فيه اللي هيأثر فيه ان هو يخليه اضمن ان هو يكون في قوة انما انت لو انت بتعملها كده مين لما مين دي ما تأثرش ايه ليه ما تأثرش هو ده تركيز في الفصل مالهاش علاقة اخي انا رأيت اخي في الفصل ده تركيب لوحده اهو ده تركيب لوحده انا عايزك تفصل بين التركيب تكون عارف كل تركيب لوحده يبقى انت هي لما تكون ايه ابناء بس عشان كده وراها فوق تبقى طبيعي يبقى عرفت ان في فوق امتى في فوق إذا كان المفعول عاقل ايوه لو كان المفعول ده عاقل نستخدم كوب احنا كده عملنا جملة ايه عمر الجملة دي حطينا فيها قوة لا ما هو عشان الفعل متعدي بص هنا كده مين ايه لوتيك هاي ده مفعول اهو هل المفعول ده عاقل يبقى ايه كان اصلا في افعال اسمها افعال الحس او تقريبا اللي هم يعتبروا تستخدم مع العقل دايما اللي هو الضغط والرؤيه وهكذا هو ايه؟ هنا افعال الشعور اللي هي بيجي معاها عايز ايه؟ لا قول كمل اللي هي افعال الشعور اللي هي بيجي معاها المفعول بيكون فيها ايه؟ عاقل عشان كده بنستخدم قوه احنا هنا ما بنستخدمهاش له كده يا جماعه عشان ايه؟ روتين ده مش عاقل فاهم؟ هيقول ايه؟ الفرق بين المتعدي واللازم انت تعرفي العقل المتعدي واللازم امتى؟ كده انا بصريش على كده ايه فايدتهم اصلا؟ التصريف فقط يعني مثلا احنا قلنا ان اللازم بيصرف على حسب الفاعل اللازم بيصرف على حسب ايه؟ الفاعل وما بيحتاجش الى مفعول خلاص كده نيجي على المتعدي بيحتاج الى مفعول دي اول حاجه ثاني حاجه بيصرف على حسب المفعول نفسه ثاني حاجه ثالث حاجه بنحط ليه بعد الفاعل حط مين
بعد الفاعل. ثاني حاجة لو وجد فوق بيصرف بالمفرد المذكر دايما، يعني مش ده مفعول وهديك اسمه صح؟ جه وراها فوق صح كده؟ خلينا هنا مش المفروض تكون معريف مش هنفهم معنا؟ لا، لو وجد فوق بعد المفعول بيكون ايه؟ في صيغة المفرد المذكر. ولو في كم مفعول كتير، لو في مفاعيل كتير بيصرف على اقرب مفعول للفعل. ماشي؟ ولو مفيش مفعول خالص بقى زي ليه قاعدة برضه بيخليه صورة ايه؟ المفرد ايه؟ المذكر. على فكرة ده كل اللي احنا قلناه قبل كده في الخشب. انت فهمتيها؟ لا صح؟ ايه؟ ماشي. طب انا عايز اقول لما اكتب الجمل دي انا او نحن قلنا نأكل الخبز والرز. عايز قلم؟ معايا. شغل لا شغل كلمات باختصار شديد تاني. الماضي احنا بنكتب نار من الفعل الاساسي صح؟ ونضيف الف زي بيت هنا هتبقى ذكر. خلاص ده الماضي الايه؟ الماضي القريب بنضيف على الالف دي موضوع ايه؟ الحال ذكر هي. خلاص معايا؟ على الماضي البعيد بنشيل رابط الحال ونحط رابط الماضي اللي هي ايه؟ يبقى ذكر. ولو كان الفعل الثلاثه بقى دول لو كان الفعل ينتهي بألف بعد حرف نار او واو زي سونا هتبقى سويار. وهتبقى في الماضي القريب لو كان بينتهي بألف اي يار يار ماشي. ده ايه؟ زي مثلا كهانة تبقى كهايار، وزي مثلا سونا تبقى. وفي الماضي القريب سويار هي. وفي الماضي البعيد هو اللي عندي في ما اختارش. ماشي. نيجي على اللازم والمتعدي. اللازم ما اختارش دي. انت عملت جمله عملتيها طب سهل. اللازم ما اختارش دي هو ما يبقاش مفعول صح؟ ما يبقاش مفعول. انا اذهب عادي. انا ذهبت في الماضي. انا ذهبت في عايز مفعول؟ لا. يبقى اذا اللازم ما يبقاش مفعول. دي اول حاجه. ثاني حاجه بتصرفها على حسب ايه؟ لكن معايا بتصرفها على حسب ايه؟ الفاعل اللازم بتصرفها على حسب ايه؟ الفاعل. امتى نعرف ان الفعل اللي قدامك لازم ولا متعدي؟ انت مش عارفه الفعل. انت قدامك الفعل اول الدكتور بيقول لنا او اي حد يقول لك صرف الجمله دي الفعل ده صرفت الجمله في زمن الماضي. انت مش عارفه اذا كان الماضي دوت عايز اذا كان الفعل ده لازم ولا متعدي هتعملي ايه؟ عارفه انت لازم استخدام قياس بمعنى ايه؟ او ماذا؟ لا خلينا بقى او ماذا. ماشي. حط الفعل في سؤال مع قياس زي شمس قياس شمس له اجابه. لو ملوش اجابه يبقى ده لازم. لو ملوش اجابه يبقى ده ايه؟ ماشي. عشان ما تنفعش. انا بقول عشان ما تنفعش كده. لكن لو انا مثلا ما اكلت فرعون. ايوه انا بتكلم على كده. انا عايز افهمها ان هي لو مفيش لها اجابه كياجانا ما ذهب في حاجه اسمها كده ما فيش لها اجابه يبقى ده ايه؟ ده فعل ايه؟ لازم. ولو له اجابه زي كياجانا ماذا اكلت؟ اكلت الطعام، اكلت الخبز، اكلت كذا. يبقى لو له اجابه يبقى متعدي. ده كل اللي احنا عاملينه له اصلا مختصر. تمام كده؟ الجمله هذه ايه؟ جملتك ثاني بتتشاور معاها. تمام. ماشي. عملنا كده برضه. تمام. ده ايه؟
ده ماضي ايه؟ ايوه محمد إيه. عملتها ازاي؟ اللي انت كتبتها هم روتين هو شعبان ايه؟ ها كده؟ تفضلي؟ لو هعملها حرف الراء عشان نفس استمرار ماضي استمرار. لو ماشي. لا مش هنا مش استمراري. طب ليه؟ احنا قلنا الاستمراري طارها رهاتها. الماضي الاستمراري رهاتها والماضي الناقص رهاتها. طب هعملها طارها لا احنا قلنا كنت اكلت ما كنتش قلت. انا ما قلتش انا كنت اكل اكل فعل ماضي اكل ده المضارع بتاعه ياكل. فهمتني كده؟ والاستمراري انا بقى هي دي مش هتبقى كمان يكون هنحصل. نعم دي مش هتبقى كده. هنشوف دلوقتي. محمود هم روتين اور شعبان كده اهو. ماشي جملتك انت عملتيها مريم انت قلتي جملتك دي بصي الجمله الاولانيه هي صح. ليه؟ شعبان مذكر وروتين مؤنث واحنا قلنا الشرط اللي هو ايه؟ لو تعددنا المفاعيل بنصرف على ايه؟ اقرب. فين اقرب مفعول للفعل؟ ان واحد شرط. انت لو واحد عايز يبدل دي خليها شهر كده اهو روتي هتعمل ايه؟ هتبقى كهاي تي كهاي ده. طيب جمع ايوه ليه مش تبقى كده مذكر؟ طب ليه بتقول انت صحيح؟ جمع لا هو بيستخدموه هو بيستخدموها هي كلمة مفردة. لا هو احنا مش قلنا الماضي المتعدد بيتصرف على حساب ايه؟ هو طبعا في الاخر بس. عايز تحطها ماضي بعيد او مش عايز تحطها خالص لا يبقى ماضي مفرد. طب ممكن تستخدم برضه الفعل جمع على اساس انها لا مش بيستخدموها على انها مفرد. هم بيستخدموها على انها مفرد مش بمزاجنا احنا. هم بيستخدموها على انها ايه؟ هي الكلمة دي الكلمات اللي عندهم الموضوع تاخدها كل اسم بس احنا ما نقدرش نقلل فيه. فهمت قصدي؟ الكلمة دي مفردة خلاص يا جماعة مفردة. الكلمة دي جت خلاص يا جماعة جت. فهمت قصدي ازاي؟ بس إيمان احنا قلنا ان الفعل المتعدد بيصرف على حسب ايه؟ المفعول. فين المفعول في الجملة؟ روتين ايه؟ فين أقرب مفعول الجملة؟ في الجملة الأولانية؟ في الجملة الأولانية أقرب مفعول للفعل. يبقى شمل ايه مذكرة. فعشان كده خلينا ايه؟ خيار. لو احنا بدأناه خلينا شمل في الأول والروتين قبل الفعل مباشرة. حاول بقى ممكن تكتب الشروط دي ورايا عشان تعمل الموضوع بتاعنا. تجيها أول شرط ايوه ماشي. دي موضوع المطلق والموضوع البعيد ايا كان الموضوع. انا اهم حاجه تتدرب عليه. نعم معروف. تحدد برضه لازم تقدم ايوه ما انا الموضوع ما تاخدوش اصلا مواضيع. فهمت كده؟ في لبس. انا حاسس ان مش عايز اكتب فيه لبس. مالي تمام. اكتبي اول حاجه في المتعدي شروط الماضي المتعدي. نضع ايه بعد الفاعل؟ نضع نيه بعد الفاعل. رقم 2 نصرف الفعل على حسب المفعول. صرف الفاعل على حسب المفعول. رقم 3 إذا لم يوجد مفعول يصرف أو يظل أو يبقى الفعل. لا ثواني إذا لم يوجد مفعول يبقى الفعل يبقى الفعل في صورة المفرد المذكر. رقم كام؟ 3
احنا قلنا ان قدراتك فاكرها ولا ايه؟ رقم 4 إذا وجدت كو بعد المفعول، إذا وجدت كو بعد المفعول يبقى الفعل برضه في شكل المفرد المذكر، يبقى الفعل في ايه؟ في صورة المفرد المذكر. رقم 5 إذا تعددت المفاعيل، الشرط الأخير هو يا إيمان، إذا تعددت المفاعيل هنعمل إيه؟ نصرف الفعل أو نصرف الفعل على أقرب مفعول له. في أي مشكلة في الموضوع؟ ده الماضي كله باختصار شديد قوي. خلاص كده الشروط دي في المتعدد، ما احنا قلنا شروط اللازم ان هو بيجاوب على حسب الفاعل، وتعرفي لازم المتعدد ازاي لو حطيتيه بقى لازم في سؤال ايه؟ لكيار معنى ما او لا. خلاص كده يلا اكتبوا بقى الجمله دي لو سمحتم. انا ذهبت الى الكليه وأكلت مع أصدقائي ورأيت أختي الكبرى أو أختي الكبيرة. ماشي صح؟ وصلت لحد فين؟ اسمه عربي، أنا قلت عربي بس عربي. وصلت لحد فين؟ وصلت لحد كده ايه؟ كده ايه؟ رأيت أختي الكبرى. ماشي. وأتيت أو استني بقى كده الجملة دي حلوة؟ استني بس. لا ده كله جملة، بقول جملة. إذا قلت لك أنا بكتبها قطعة. أيوة مش مالك كأنها قطعة. وعندما عدت إلى البيت بعد ما لا ما هتيجي سهلة جدا. على بعضها ولا تبقى جمل؟ عادي انت احسن جملة هي انت عملتها جملة هتلاقيها طلع مع بعضها. جنب ايه؟ احنا مش قلنا خدنا اخر مش خدت البالغ ان يعود المجيد يعني ايه؟ ضرب رمز هناك انا وضرب جرم ان يعود المجيء غلط رمز، ان يعود الذهاب غلط جرم. طيب لما يكون عندنا جرم عندما عودت إلى المنزل عندما عدت إلى المنزل. طب والله دي معناها ايه؟ فرأيت أمي. عندما ماشي، ما احنا قلنا بابا أنا يعني إيه؟ أن يعاود. كده في الأول. معلش انا فاكركم كده بتقول عندما هي اللي ان يعود. بابا يعاود عارفينها. المجيء. آخر حاجة اللي إيه؟ عندما عدت إلى المنزل فرأيت أمي في كافيه جديدكم فرأيت أمي جديدكم أردت جديدكم جديدكم أردت لو نعملها ازاي اصلا دلوقتي؟ نعمل جوه أي كلمة مش عارفاها قولي.
ايه؟ لا تقول انا؟ لو مستوى العائلة ايه؟ ده ما كانش هنفتحها لازم تشوفها يعني يا مستر انا دلوقتي هاخد انا ما بعرفش ايه يعني الشيء؟ نعم. ايه ده؟ عشان احنا قلنا ايه؟ بتعمل اكتر من احنا ولا مش مطبق لا انا عارف مفيش انا حاجه. على فكره انا عارف والله انا عارف لا تطبق علينا الفعل بمعنى هرى ذكر مش ذكران. ماشي بقى خمس دقايق يعني قصدك يعني ما تقلمش زيه هو كده. شوف الجملة اللي بتاعته وعمليها ازاي. مش هبصلك عليها لما بتاعتها لأن احنا تصريف الأفعال الشاذة. على فكرة انا قلت لك اصلا من بدري انا على حاجة ونسيت ما عملتش. طب ماشي انت ترتيب الجملة صح؟ الجملة طلعي منها الفعل والفاعل. الفاعل يجي في آخر الجملة. الفاعل يجي فين؟ والفاعل بيجي في أول الجملة. خلاص؟ والباقي حطيه في النص. كلمني عن الكلام ده قبل كده في الاول ما بعرفش ازاي في الموضوع. شوف بقى عرفت الواضح؟ لازم نشرح لازم تكون في علامة مميزة. لا على فكرة بس ماشي. ايه؟ على فكرة مش الموضوع على الكشكول كله. لا عشان تشوف نفس الحكاية. بعد كده واحد تاني بنفتح عروس الشغل كده ونقطة لا انت كنت تدرس ولا دي ولا دي طب لا انا عاوز لا مش شرط لا شرط نهاية الجملة عندهم هنا نهاية الجملة بيحطوا شرطة كده لو بصيت في أي مشهورة هتلاقي شرطة كده دي اسمها نهاية الجملة فأنا فين أنا؟ ما حطيتش أنا هي أصلا مفروض موجودة هو ده فاحل لا ده يكون مفعول حتى لو موجودة مش عايز تذكري ليه مش عايز تذكري ليه برضه هتحط ايه؟ أغنين مفعول كل ما يجي المفروض تمام بلاش عن خط وحش لا انا عايز
كو فين مش شايف حاجة مفيش هنا إلى هنا متعلمين خلق أنا بالإلى مع أنا وجرع صح؟ خلق المخلطين نفس المشاهدة كل كميلي سوء ايه؟ مش رأيت أمي برضه أيام برضه ما بستخدمش معاهم في هنا هنا ما بيستخدمش معاهم في الجبل ايه؟ أيوه ما بيستخدمش معاهم في الجبل ايه ولما يشوف كده ما فيش عوض عادين ودين يا ملك خلصتي؟ مش فاهم؟ شوفي شكون ايه؟ طب انت كنت حاطه ليه مش كتير؟ طب ليه؟ خوف ليه؟ هو مش ده كهرباء ده ايه؟ متعدي من شروط المتعدي انت حطيتها وش فيها ايه السبب؟ هو احنا مش كاتبين الشروط ليه الشروط؟ يعني بصي ليه مش مؤنث انا رايت مش عايز تقول عشان ما تشغليش ليه عشان هي ليه اصلا مذكوره هنا اهي فبالتالي هتقول قبليها خو عايزنا كده ايه انت عند حالتها ما عندكش مشكله ليه هي موجوده في الاول خلاص من ايه قبليها خو بيتخرج او لا مش بيتخرج بس بيتخرج يا جماعه الفعل ديك هنا مش بيتخرج الفعل ديك هنا اهو كاتبه اه ايه كاتبه ده ما انا عارف عشان اهو تفضل عليه اهو ديك هنا يلا مش ديك هنا انا فين انا اصلا انا عاوز فين انا ايوه ماشي فين انا هو اصلا انا ده فين ايه انا فين ايه اللي من بعد مش خليني يا محمود مش هدف يا محمود انا قلت لك مش عارف مش سؤالي تيجي ماذا يبقى هنحط التمرين بحر ضربات صايع ما هو خلاص خلاص كلها ما هو لو عملت يقول خلاص يبقى الثانية بقى خلاص بقول لك انا انت عملت يقول خلاص يبقى الثانية بقى ركز معايا بقى عشان الجملة تقريبا فين الجملة كانت أنا رأيت أختي الكبرى أنا رأيت أختي الكبرى
الطاء أختي الكبرى. مع أبناء ما هي أبناء بتجيب مع أبناء انت بتجيب ترتيب على بعض مش على كده تمام قريبة. فمش عارفة هي فريق من براءة كبير. الطاء المفروض تكون مؤنثة أخت الكبرى مؤنث والمؤنث الحقيقي بمعناه. فعشان كده بقول لك تستخدمي طريقة هنا. خلاص؟ هو تأشير. بص ده كده معايا محمود إيمان آية. أنا عايز أقول عندما جاب يعني إيه؟ عندما خلاص كده عندما أنا عدت إلى البيت يبقى أنا هقول إيه؟ من وعدت إلى البيت ده أصلا من بره القامة بمعنى أن يعاود المجيء ده فعل لازم حتى لو أنت مش عارف إذا كان هو لازم ولا متعدي هنقول الثاني إنك هتحطه في سؤال بمعنى في اختيار بمعنى ما أو ماذا أتيت ملوش جواب يبقى لازم ملوش جواب يبقى إيه؟ يبقى أنت مش هتحط ليه خلاص كده يبقى الفعل ده إيه؟ لازم هيبقى ظهر ماشي وبعد كده بعض يعني مع مين خلاص كده عندما عاودت الى المنزل مش فاهم صح معايا ما حطيناش لا فوق ولا سي ولا اي حاجه خالص لان انا وجافا ما بيجيش معاهم حرف الجر الى ما بيجيش معاهم ايه حرف الجر الى ولا بنحط سي ولا بنحط سي اهو ولا بنحط سي طب هو كده كويس وخلاص والمره بعد كده لما يجي جواب شرط اللي هو اذا او لو او عندما الاجابه بتاعته لازم تكون فاء اللي هي طول فانا رايت من امراه انا يبقى نحط ايه من ورايت ده لازم ولا تعدي انت مش عارفاه هتعملي ايه ايمان تقولي ده كلام رايته ازاي هتعرفي لازم ولا متعدي طب حطيه كده في سؤال ماذا رأيت أمي ليه ملوش سؤال مش له جواب ماذا رأيت أمي هو مش محدد انت ماذا رأيت الولد رأيت الطفل يبقى له جواب لو لازم تشوفي الجواب بتاعه لو له جواب يبقى متعدي يبقى هنعمل ايه اول شرط من شروط المتعدي هنعمل ايه ماشي دي اول حاجه ثاني حاجه ايوه يبقى مين بعدها نحط ايه امي انا بقى امي ايوه ابني ليه ابني يا ايمان ابني لما ابني ما حطيش مريني ما حطش مريني هو بقى يطلع انا عايز اسمعه انا فاهم لا مش العاطل اللي هو ايوه الشيء الممنوع لا انا عايز تقولي الشيء الممنوع ملك مين للفاعل يبقى الشيء الممنوع لو ملك للفاعل مستخدم اضمن انا كنت سمعت اللي انت مش فاهم اضمن اقولها تاني اضمن تستخدم والله مش فاهم طب الحمد لله يبقى أرضا تستخدم امتى لما يكون الشيء ممنوع مثل مين للفاعل بعد كده هنجيب ديكتورال هنصرفه زي ما هي يا ايمان هنصرفه فين كملي الجمله مش تكملي معايا الجمله تومين ايه اقنيمه بعد كده لا ناقص ايه احنا قلنا امتى بنحط كوب لا امتى بنضع كوب مش احنا قلنا ده ايوه لما كنا بنقول مين كويس تذاكر اهو ها لما كنا بنقول ايه نحطي فوق بعد كده هنصرف ذكرى هيبقى ايه ها لا هو ليه قال ليه حذفنا النار هو بينتهي بياء او بينتهي بواو او الف ايوه ليه بقى ليه
ليه قلنا ذكرى؟ ما هو المجد فيه مع ان ما مؤنث، مؤنث فيه ليه؟ ليه؟ انا بسألك السبب ليه؟ المفروض الشروط اللي قدامي فيها اللي هتقربها. الأقرب والأولى؟ لا اللي قبلها بقى إذا وجدت تكون بعد المفروض يحصل فعل في صورة المفرد المضاف. ايوه يبقى عشان وجدنا فوق اهو بعد المفعول، والمفعول حتى لو مؤنث دي ذكرى في الماضي. الماضي بعد طريق الماضي اللي الماضي. نعم. مش قادر اضحك على فكره. وماذا نعمل قصدك الماضي دلوقتي؟ طب يا جماعه كل واحد هيجيب المره الجايه في الامور 5 جمل ماضي قريب، ماضي بعيد 5 جمل، ماضي لغه 5 جمل، يعني قدامي 15 جمله في الماضي. 15 جمله، 5 جمل في الماضي في الماضي المطلق. كتير الامور لا 5 جمل في الماضي المطلق، وبعد كده 5 جمل في الماضي القريب، بعد كده 5 جمل في الماضي ايه البعيد. ये मुहावरा खत्म हो गए। ماله؟ مش عايز مشي تدريب مشي هي بتيجي كده لوحدها.